السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا على خير. كالعادة غنقدم معكم شكل جديد، توربان جديد بأسهل طريقة ممكن أنكم تصايبوه. كذلك هادشي كيدخل ضمن المشاريع المنزلية الخاصة بالخياطة. فهنا غادي نحتاجو لواحد القطعة ديال التوب. هنا استعملت ساتان اللي مطوي على اثنان، الطول ديالو 80 سنتيم والعرض ديالو اللي هو 40 سنتيمتر. صافي هادشي اللي غادي نحتاجو. وغنحتاجو ايضا واحد القطعه واحده اخرى ديال الليكرا اللي تكون كتيري، يعني توب يكون كيتيري. فالطول ديالو حتى هو عندي فيه هنا 50 سنتيمتر والعرض ديالو فيه 10 سنتيمتر. غادي ناخدو هاد القطعه هادي الاولى ديال ساتان اللي قلت لكم. ممكن انكم تعوضوه باي توب، ممكن صافي تحافظوا غير على المقاسات اللي غنعطيكم. هنايا الثوب عندي مطوي على جوج كما كتشوفوا. غادي نشدو وغادي هذا غادي نحاول نطلقو نردو شكل مثلث هكا كما كتشوفوا، بحال الشكل ديال الدره. غادي نردو على هذا الشكل. غادي نجي البنات لتحت، يعني نجي يا اما غادي ناخذ واحد نصف دائره اللي يكون القياس ديالها هو 25 سنتيمتر هكا، نعلم بهذا الشكل. اولا غنجي من التحت ونعبر واحد 16 سنتيم من هذه الجهه، ومن الجهه الاخرى نعبر 16 سنتيم وندير واحد نصف دائره هكايا نلاقي ما بين دوك النقاط، وهكا غادي نكون حصلت على هذيك 25. يعني نفس الطريقه. صافي دابا من بعد ما سميتو غادي نحاول نعلمها هكايا بيدي، تعلموها بشي طباشير. صافي غادي نقطعوها على هذا الشكل، نقطعوها بالمقص هكا. صافي دابا البنات شنو غادي نديرو؟ غادي نعاودو نلصقو هاد القنيتات هادوها وغادي ندوزو على هاد الجناب هادو بالخياطه. صافي غنمشي هنا لآلة الخياطه وغادي نحاول نلصق هاد الجناب باش الثوب يعني ما بقى لياش مفتوح. يعني غادي نسدو فقط هذيك نصف دائره اللي قطعنا هي اللي غادي تبقى محلوله. صافي هذه الجهه الاولى كما كتشوفوا، وغادي نعاود نطرق الجهه الثانيه هكا. غادي نعاودو نطرقوها. بطبيعه الحال البنات يعني الا كنتو غديروا هادشي كمشروع فضروري انكم غادي ديروا سورجي للثوب. انا هذه اصلا عندي دره ورديتها على هذا الشكل. هذه القطعه ديال الليكرا اللي كانت عندنا غادي نجيبو حتى هي غادي نلصقوها هكايا غير من جهه العرض، الطول ما غاديش نقيسوه. صافي من بعد ما خيطتها غادي نحاول نعاوتاني حتى هي نطويها على اثنان وغادي تولي لي على هذا الشكل كما غادي تشوفوا هكا. غادي نحاول نطويها على جوج وغادي تعطيني هذا الشكل. يعني غتولي عندي واحد الجهه مغلقه من التحت وواحد الجهه مفتوحه من الفوق. غادي ندير واحد البانكات باش غادي نثبت هاد القطعه هذه هكا. صافي غادي نستمر. دابا غادي نجيب هذيك الدره اللي طرقت اولا هاد التيربان هذا وغادي نحلو. يعني هذه هي ديك نصف دائره اللي قطعنا. هانتوما كي كتشوفوا بقات يعني الفراغ عندنا هكاك لداخل. هادو هما الجنيحات اولا الجناب ديال ديك الدره اللي طرقنا. غادي نشدو هاد نصف دائره اللي كنا طرقنا، غادي ندخلو وسطها هاد الباندا هادي وغادي نحاولوا نلاصقوا الجناب مع الجناب. المهم ديك الملاقيه اللي درت الباندا لاصقه مع الملاقيه ديال هاد التيربان، وغادي نجيب الجنب ديالها الاخر. المهم كتجبدوا الثوب يعني فين ما جاكم غادي تشدوا هذاك القياس عاوتاني تلاصقوه مع الجهه الاخرى ديال هاد التيربان هذا هكا على هذا الشكل باش كيجيكم العبر هو هذاك. تدخلوها للوسط وكتجبدوا. غادي تحاولوا تشدوا عاوتاني الوسط هكايا نيشان، جبدوا هكا حتى يبان لكم الوسط. عاوتاني غادي تلصقوه مع هذاك الثوب ديال ساتان هكا، كتلصقوا ليكرا مع ساتان. عاوتاني تجبدوا بحال هكا وتحاولوا تشدوا عاوتاني المنتصف وتلصقوه بهذا الشكل بالبانكا. وغادي دوزوا عليه كامل بالخياطه، يعني ندوروا عليه كامل على هذا الشكل. هذه هي الباندا اللي غادي تكون عندنا وهي اللي غادي تزير لنا على الراس ديالنا. صافي من بعد غادي ندوز عليه بالخياطه هكا كامل.
انا غادا فاش كنتوصلوا لديك البانكا كتحيدوها وكتكملوا الخياطه ديالكم. ساتان كي كتعرفوا كيزلق فانتبهوا معاه، ربما يزلق لكم من التحت وما يبانش ليكم، يعني دائما ردوا معاه البال. صافي وغادي نستمر هكايا حتى نكملوا الخياطه. صافي كترتقوا الخياطه ديالكم. صافي هنا حيدناها البنات وكنحصلوا على هذا الشكل كي كتشوفوا. دابا هنا الخياطه راه عندي على برا، هانتوما هذا هو الشكل اللي كنحصلوا عليه. دابا غادي نقلبوه كامل والخياطه كلها غادي نردوها لداخل هكا كما كتشوفوا. غادي نخرجوا له هاد الجنيبات ديالو هكا ونخرجوها ثاني الجنب الاخر هكا. وهذه هي الباندا اللي طرقنا، هانتوما كما كتشوفوا كنحصلوا عليها على هاد الشكل. صافي الخياطه كلها ولات لداخل. صافي دابا غادي ندوزو للتطبيق وغادي نلبسوها المانكا ديالنا. صافي كندخلوا الباندا هي الاولى، كنحاولوا نقادوها. صافي نرصيوها هكايا مزيان، كندخلوا الشعر وغادي نشدو هاد الجنيبات هادو هما الجنيبات اللي طرقنا وكنطلعوهم نيشان هكايا. هاد الثوب ديال ساتان ممكن تعوضوه كي قلت لكم باي ثوب عندكم، يعني ديروا غير المقاسات اللي عطيتكم وتعوضوه باي ثوب. هنا البنات صافي نتوما من بعد ما كنهزوا دوك الجنيبات مزيان كنديروا واحد العقيده هكا، وهنا كيبقى لكم الاختيار ديروا اي شده نتوما بغيتو. بالنسبه للباندا انا هنا راه خليتها هابطه بزاف، نتوما غادي تزيدوا يعني تطلعوها شويه ما تبقاش تبان بزاف. انا مع كنقاد ومع التصور شي مره ما كيبانليش صراحه الله مزيان. المهم معليش. صافي هنايا نتوما كيشفتوا درت غير واحد بحال البابيون هكايا غادي نعاود نقادها وكتشدوا مثلا هاد الجهه هذه اللي كتبقى لكم كتلويوها وكتدخلوها غير تمايا، ما كيبان لا عيب لا حتى شي حاجه هكا كي كتجي كما شفتوا. صافي بالنسبه للشده الثانيه كتحطوا جهه على جهه والجهه التحتانيه كتوسعوها وكتحطوا فوقها الاخرى وكتلويو بهذا الشكل وكتعاودوا يعني تخشيوها غير تمايا امور هذيك العقيده وكتجي على هذا الشكل البنات. الشكل ديالها زوين بزاف، الشكل ديالها رائع. وبالنسبه يعني الطريقه الثالثه اللي درت يعني كي قلت لكم نتوما يعني فاش غادي توضعوها ديك الساعات غادي يبان لكم يعني الطريقه اللي بغيتو ديروها كديروها، وعملي صراحه وسهل وكيجي حتى في المنظر ديالو كيجي زوين بزاف. هنايا صافي درت ديك البابيون الجهه الاخرى غير لويتها هكايا موراها كما كتشوفوا. صافي بحال كيجيونا جوج وريطات هكايا على هذا الشكل وكتجي مجموعه من اللور، ما كتجيش يعني مخنشه هكاك ولا واسعه ولا كتجي هي هذيك. هنا ممكن تخلي واحد الجهه هابطه بحال هكايا كما ممكن انكم تلويوها وتدخلوها غير تمايا، يعني تدخلوها غير في الثوب ديالكم سواء من جهه يعني الاذن لتحت سواء غير تما. المهم كما شفتوا معايا. وهنا كديروا واحد جوج تلويات وكتعاودوا تهبطوا دوك الجوانب بجوج وكتخشيوهم مور عنقكم بحال هكا وانتم كيبقى لكم الاختيار ديروا الشده اللي عجبتكم. شكرا لحسن التتبع، ما تنساوش لايك واشتراك. بسلام عليكم.